والطهارة وتوليت التعليم والوعظ والإدارة والإرشاد والتلحين والرهبان الثالثة لروح الكبوشيين كنت حقا وارثا أنت قدوة الرهبان. أهداك الرب أوجاعا ثقلها فوق العادة شكلت ميلك الأول في طريق الشهادة فيك التعذيب لم تنكر إيمانك تمسكت بالصليب أنت المؤمن الثابت داخل قلعة مردين صرت مسجونا النقمة ومن أعلى أدراجها راموك دون رحمة باللؤم والأحقاد من يديك ورجليك يا فخر وطنينا أرغموك أن تنضم لمئات المحكومين من سريان وكلدان أرمن وإنجيليين بعد نيلك القربان سفكوا دماءك بمعيات يسوع دخلت سماءك يا مملوءا قوة يا رب شهداؤك ماتوا فيك فارحين مثل ما وعدتهم كنت دوما